السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بصحه لاباس. جيت اليوم نقدم لكم سيجار بحشوه رائعه واقتصاديه بالطون وبالفلفله. دابا كيف ما كتشوفوا درت المقله تسخن فيها الزيت. بالنسبه للمقادير غادي نخليهم لكم بالتفصيل في صندوق الوصف. وهنايا غادي ندير لكم الطريقه ديال التحضير. هنايا كنضيف الفلفل الفلافل كيف ما كتشوفوا عندي في الالوان، يعني الصفراء والحمراء والخضراء. كميه كتبقى على حساب نتوما شحال بغيتو. كنضيفوهم في هذا الزيت هذا، نخليو هاد الفلفله ديالنا طيب مزيان. هنا ضفت القليل من الزعتر من الابزار، سمحوا لي، الابزار، الملح، وهنايا الفلفل الاحمر اولا التحميره. صافي، وغادي نخلي هاد الفلفله هادي تشحر مزيان وطيب في هاد الخليط ديال التوابل. صافي، كيف ما كتشوفوا هنايا من بعد ما يعني دبلات لينا الفلفله ديالنا وطابت، كنضيفوا المعدنوس، قليل من المعدنوس، كذلك كنضيفوا علبه ديال الطون ولا التونه. علبه من الاحسن يكون مع الزيت ديالو، باش ديك الزيت حتى هو كيعطي داك النكهه ديال الطون. على حسب الكميه، الا كنتو غادي ديروا يعني سيجار قليل طاف بزاف اولا لي سيجار بزاف غادي تضاعفوا الكميه. وكنضيفوا في الاخير 3 ديال المثلثات ديال الجبن، اي نوع كان عندكم، وغير نحركوا هادشي كامل حتى تندمج العناصر ونطفيو على الخليط ديالنا. صافي، هنايا منين نشفت ليا الحشوه كيف ما كتشوفوا ضفت عليها بيضه مسلوقه كامله، غير باش يعني كتعقد ليا الحشوه اكثر. يمكن لكم ما تضيفوش البيض. ها هي كيف ما كتشوفوا هاد الحشوه هذه ما كنحتاجوش فيها الشعريه الصينيه، يعني كتجي بنينه ولذيذه بزاف، غير هكذا غير بالعناصر اللي تقاسمت معكم. وهنايا باش غادي نصاوبوا ان شاء الله السيجار، غادي ناخذوا الورقه ديالنا، غادي نتنيوها بحال هكذا، خاصنا نقطعوها على 4، نقطعها بعدا هذا الجزء بحال هكذا تنساليوها كامله هكذا احسن باش تجيني سهله. ومن بعد غادي نقسموها عاوتاني هكذا على شكل مثلث بحال هكذا. كيف ما قلت لكم سابقا في الوصفه اللي حضرت لكم ديال البريوه، يمكن لكم تعاودوا تمشيو تشوفوها. الا كنتوا غادي تدخلوهم الفران من الاحسن دهنوهم بالزبده، يعني دهنوا الورقه ديالكم بالزبده، لانكم ما غاديش تقليو لي سيجار ديالكم. كنتوا غادي تقليوهم في الزيت، صافي نتوما ماشي ملزمين انكم ديروا فيهم الزبده، صافي يعني الزيت كتكون كافيه اللي كتكون في الورقه. انا دابا اغلبيه الوقت يعني اي حاجه صاوبتها كندخلها الفران، ما كنقليهاش، يعني ما كنبغيش الحاجه اللي مقليه بزاف، ولكن راه حتى مقليين كيجيو زوينين رائعين بزاف. صافي كناخذوا الورقه ديالنا كيف ما قلت لكم، انا غادي ندهنها بشويه الزبده هكذا، وغادي نوضع القليل من الحشوه، غير شويه يعني باش السيجار ديالنا ما يتحلش.
هكذا كما كيبان لكم. صافي غادي نجمع هاد الجوانب بهذا الشكل هذا. كنظن راكم عارفين كيفاش. وفاش نجمعوا الجوانب ديما خاص يكونوا غاديين يعني بخطوط متوازيه، ما يكونوش عوج، يعني بحال هكذا وهكا، يعني بخط هنا خاص قد هذا العرض هذا قد هذا العرض هذا بحال هكذا. وصافي كنجمع السيجار ديالي بهذه الطريقه هذه. وصافي كنستمر بحال هكذا حتى كنسالي العجين. ها هو السيجار. كندهنو شويه ديال الماء والطحين باش ما يتحلش، وندوزو نصاوبو سيجار واحد اخر بنفس الطريقه. بنفس الطريقه البنات ديما هادو يكونوا متوازيين مع اللور ديال الورقه بحال هكذا، غير يعني باش كيجيونا متقونين في الخدمه، كيجيو الشكل ديالهم زوين. وصافي غادي نتنيو وغادي نتنيو حتى كنساليو الورقه بحال هكا. انا غادي نستمر هكذا تنسالي لي سيجار ديالي كاملين بالحشوه اللي عندي، وندوزو نشوفوا من بعد شنو غادي نديرو. البنات ساليت هاد لي سيجار ديالي اللي درتهم بحشوه ديال الطون والبيض والفرomاج. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يحتفظوا بهم تدخلوهم هكا في البلاطو المجمد واحد نصف ساعه تيقبطوا في راسهم مزيان، ومن بعد غادي تقسموهم في اكياس بلاستيكيه. انا كما درت لكم هنا يعني كميه هذه ما غاديش تكفيني مده طويله، ولكن نتوما الا بغيتوا تضاعفوا المقادير كتضاعفوهم. وصافي يعني صافي هادشي اللي درت هاد النهار، درت هاد الوصفه هذه ونتمنى انها تعجبكم.